السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فاتحة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الشريحة اللي كنديروها في وقت البرد. اللي كيعرفها هو هذاك، اللي ما تيعرفهاش راه هي هذه بهذه الطريقة، راه كتنفعنا في البرد بزاف. عندي هنا الشريحة اللي غسلتها، المهم يعني القدر اللي بغيتيو. الشريحة غسلتها مزيان ونقيتها من دوك العويدات اللي فيها والثومه، المهم نكثروا الثومه شويه صافي ونديروها تبخر في الكسكاس. وفي داك الماء تحت اللي كنبخروا به كنلوحوا فيه شويه ديال الزعتر وشويه ديال الفليو باش كتطلع ديك الريحه، باش كتبخر بهم ديك الشريحه مزيان مزيان صافي. وكنخليوهم حتى كتبخر الشريحه والثومه كيطيبوا مع بعضياتهم كيذوبوا مزيان صافي. من بعد ما كيطيبوا كنطفي عليهم، كنخليهم غير شويه صافي. كنطحنهم سوا في هاد الطحانه ديال المطيشه ولا بشي فرشيط هكا، غير كنمعسهم. المهم اللي بغيتيو صافي. كندوزهم انا غير هناك في الطحانه ديال المطيشه حتى كيوليو بحال كوفيتير صافي. ونديروهم في شي قرعه. راه مزيانين بزاف في هاد الوقيته البارد، يعني كنصوبوهم بزاف في هاد الوقيته وكينفعوا. نصيبو هكا القريعات ونخليوهم فيما يجي الانسان ينعس ياخذ منهم واحد معلقه، راها مزيانه كتحيد الكحه وهاد الريح صافي. انا غادي نطحن هاد الشريحه كامله. بالنسبه لهذه ندوزها في دك العيون كبار باش يعني اللي في الطحانه باش تدوز دغيا صافي. كناخذوا قرعه ديال الدجاج اللي تنكونوا مغسوله وكنغسلوها بشويه الماء سخون باش تعقم لينا صافي. وتنحطوا فيها زيت العود صافي. وكنبداو نعمروا القريعات ديالنا هكا بالشريحه اللي طحناها. كتجي زوينه، يعني كتنفع بزاف، يعني نعطيوها هكا لوليداتنا في هاد الوقيته البرد واخا يكونوا باقيين صغار، يعني نعطيوهم شي شويه صافي. كتوجدوها كما قلت، كتخليوها وقت ما بغيتوها كتاخدوها. الله يجيب الشفاء للجميع، وما تنساوناش من اللايك والاشتراك، وشكرا بزاف.